السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديده معايا في القناه. واخيرا وصلتني لا كوموند تاع الجميه. هما بطبيعه الحال ما يديروش الغطاء، صافي عندي 4 جوغ ملي درت لا كوموند واليوم وصلتني. هما عيطوا لي البارح قالوا لي وصلك ارتيكل واحد تاع لا بغوس برك، مي انا ما قلت لهم سي با لا بين تجيبوا لي ارتيكل واحد، انا نسحقهم لي 3 تسمى درت لا كوموند على 3 ارتيكل. قال لي خلاص سي بون مدام، غدوه ان شاء الله نجيبوا لك لا كوموند تاعك نجيبوهم لك في 3 صاي سي بون تفاهمنا. عندهم يا ربي واحد 2 سوايع هكا ميم با ملي عيطوا لي جاوني الحق. هذه حاجه اللي عجبتني فيهم، هادو ميسيل تسمى يجوك حتى لباب الدار، جاني حتى لهنا لباب الدار عطاهم لي في 3. خلصته سنيت بلي ريكوبيريت صوالحي وراح ان شاء الله مع نزيد ندير نجرب معكم لي زارتيكل تاعهم. الا عجبوني نزيد لا بروشين فوا تاني نزيد ندي عليهم ان شاء الله. انا راحت لي ندمانه باغي كيما قال لك نكتر روحي باسكو راح لي البلاك فرايداي، راحت لي الجمعه السوداء اللي داروا فيها ماشي شغل ما كنتش لاهيه، ما كنتش مبرانشيه بزاف التليفون باش ناخر. كانوا لي بري ريزونابل هبال، الناس كاع شرات. مي انا لا غالب مالغري سا ديتهم ببخي الشباب و نورمالمون هاد لي زارتيكل كاع غير 320,000 هكا، ما جاونيش بزاف كاميم. مهم شريت صوالح نيسيسير زعما لي كنت فريمون مسحقتهم باش نستعملهم. بوني في انا ما نطولش عليكم. ما تنساوش ديروا لي جيم، هذه وحده، وديروا لي ابوني باش تدعموا لاشين. بالنسبه للبنات اللي اول مره يشوفوا لا فيديو تاعي نقول لهم مرحبا بكم في لاشين تاعي. الا بغيتوا تزيدوا تشوفوا لي فيديو تاعي واحد اخرين تدخلوا لا باج تاعي بيان سور وتشوفوا وتسرقوا منها اش بغيتوا. المهم البنات نبدا لكم بروميير ارتيكل. بون انا عندي لحقوني 3 ساشي كيما هاك، هادي ولحقتني تاني هادي ولحقتني هادي ويرسلوا لك يديروا لك هاد البون هنايا، هاد البون اللي فيه كاع لي رانسينيومون تاعك. بون انا هنا نبدا لكم بهادي ساشي باسكو عنده فيريفيت، هي نورمالمون هادو يجوا بالعين ما يجوش هكا كيما راني دايرتهم لكم انا كيما راهم هكا، نو يجوا بالعين. عنده قال لي اختي فيريفي صوالحك قبل ما توصلك، بمعنى شوفي الا ما لقيتيها بلي ماشي تاعك ولا ماشي حاجه اللي مكمونديتها نعاود نريكيبيري لك دراهمك ولا ديري نوت كوموند دونك. وكاع لاصقين فيهم هادو كيما راكم تشوفوا هنايا كاع دايرين لهم. كاين وحده برك لي جو بونس كو قلعها، لا هذه ما فيهاش، قلعها يخليها عنده وتسنينه بيان سور ويخلي لك هادو هنايا. بون نبدا باول ارتيكل اللي هو لاباراي بيريو تاع فوريفر. هي هذه بطبيعه الحال، اسمحوا لي دقيقه. بون كيما كنت قلت لكم الارتيكل الاول هو لاباراي هذه تاع فيريو، هذه تاع فوريفر كما كتشوفوا فيها. هي ماشي الاصلي الكوبي بصح كيما قال واحد بليزوم خير من والو. انا هنا الصراحه ما نكذبش عليكم مازال ما حليتهمش، قلت والله ما نتوجيهم حتى نحلهم معاكم وتشوفوهم نشوفوهم كاع انصام. صراحه هاد لاباراي في شحال قلبي فيها باش نشريها وما شريتهاش. سمحوا لي على الحس اللي كنت تسمعوا فيه برا باسكو انا نسكن في بلاصه شويه فيها الحس برا، ما قديتش نصوركم في بلاصه كان، اسمحوا لي. هذا تيكي زعما يورولك كيفاش هاد لاباراي فاش عجبتني شغل تتشمخ تغسليها تلقريها كلش فاسيلمون. هاي لاباراي البنات كاين هكا وكاين مينين، هذيك الصغيره شوف هاكو تشوفوا فيها نورمالمون مليح. هاي لا بون البنات هاد لاباراي فيها 2 فاسات، فيها زوج تاع لي فاس.
فيها منه وفيها منه. هايلا. وتشعلوها هنايا فيها بوطون هنايا تاع باش تشعلوها، وهنا باش تزيدوا، هنا باش تنقصوا، وفيها هنايا باش تشارجيوها. وتجي معاها هذه القفله صغيره تبلعوها كي تكونوا تغسلوا باش ما يدخل لكمش الماء داخل. هكا تبلعوها باش جوست ما يدخل لكمش الماء. نشعلها لكم تشوفوا، راكم تسمعوا نورمالمون. هايلا. هنا نزيد وهنا نقص. تشوفوا بلي الحس بدا ينقص وهكا يبدا يزيد. حنينه ديجا يديها يتفيبري. نطفيها كما قلت لكم. انا بغيتها في الغاز، فيها الغاز بونبون، الغاز فوشيا، فيها الغاز كلير، فيها البلو سيال، جو بونس في الفيغ والله اعلم، جو بونس فيها الفيغ. وهنايا في هذا نديرو لكم كي شارجور صغير. ها فوالا يجي معاها باش تشارجي به لاباراي، ما تخليه سبيسيال غير لاباراي باش ما ها فوالا بلاصيه هنايا، خليه هنايا. وهذه تبلاصيها في كاش ولا تبلاصيها تشارجي لك في نيميريك تلفزيون، في هذيك القلبوزه شغل تاع لي بلاصو فيها شارجور كيما تبغوا ديروها تتشارجي لكم. بون هذا هو الارتيكل الاول اللي ديت من عند جوميا، والصراحه عجبتني بزاف. لايك جوميا. دونك نروح للدوزيام ارتيكل اللي هو هذا. ترى ويجو دايرين لكم عفوا نسيت، يجو دايرين لكم معاهم داخل هذه الورقات شغل فيهم لي انفورماسيون على هادو كلشي. انا هاد لاباراي تاع فيريو خلصتها نورمالمون خلصتها 94,000 مع لي فريز ليفغيزون جاتني 108,900 تسمى 108,900 مع 74,000 تاع 94 لو بري تاعها. هذه فيها برك لي زانفورماسيون عليا. كاين هذه عفوا دونك سقمت لكم الكاميرا مليح هكا باش تشوفوني بيان. دوزيام ارتيكل ديت هاد السيبور تاع التليفون هذا باش كي نبغي نصور لكم فيديو ولا شغل ما نغبنش. هما ما على باليش نورمالمون قالوا لي يجي حديد، ما على باليش الا حديد ولا بلاستيك. انا كان عندي ديجا واحد من قبل كنت شاريته في هاد لا كولور الغوج هذه اللي ندايرينها، بصح ما صدقليش، شريته 70,000 وما صدقليش مالوغوزمون. هذا بالك ان شاء الله يصدقلي. كما كنت قلت لكم هايلا في البلو. انا صراحه ما خيرتش لا كولور باسكو هما ما يقولولكش خيري لا كولور، سي ليسونسيال توصلك كيما اللي راكي تشوفي فيها هنا في لا فوتو. انا جاتني في هاد لا كولور في البلو هايلا كي تجي. هي هذه اون بلاستيك مي سوليد، عجبتني بزاف، جاي شغل نتينه. وهنا باش هكا نقدر نصور في اي بلاصه نكون. بالنسبه لهذه بلاصوها هكا عفوا نخليها هنايا نبلاصيها هنايا ما عرفتش صراحه. فوالا نزير عليها بهذه شغل فيلتاج هكا. هنا باش نشد ندير التليفون بالحجم اللي بغيت، وهنايا نلصقها فين ما بغيت. انا الصراحه عجبتني دوزيام ارتيكل عجبني بزاف واقتنعت به.
تاع الخطره اللي فاتت شريتها 70000 ما صدقتليش. تاع هاد الخطره شريتها 42000 مع فري دو ليفريزون 14000. تما طاحت لي كلشي 56000 56000 بري ريزونابل. لايك جميع. ارتيكل دوزيام. بون نروحو للتروازيام ارتيكل اللي هو بني ودالي عقلي صراحه، عندي شحال وانا نقرا فيها. هاد الخطره باش طاحت لي فرصه باش شريتها. نوريكم تا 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 ترى. او لا لا او لا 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 لا. الصراحه ها ولا الارتيكل مليح. ها ولا الارتيكل اللي شحال وانا نهضر لكم عليه، اللي ترونجيكم كاع الماكياج تاعكم. انا الصراحه عندي واحد الروسه تاع عند جده وجدي. صراحه هي شابه بصح بزاف وخلوطه، ونبقى نحوس على الفون دو تان ما نلقاش، نحوس على لي بانسو، نحوس. وعندي بروبليم تاع خيانه تاع ماكياج كي نروح لدارنا مع خواتاتي يولي يديروا لك هذيك تاع 5 طرواويت الفو ميو هادي نحطها فوق لا كوافيز ونخلي فيها كاع ماكياج تاعي. كي نبغي نديبلاسي نرفد برك حاجه نيسيسير شغل الفون دو تان ليكيد، ايلاينر وجاليف ولا فاراجو ولا فارا بوبيير تكون صغيره، تما ما نربطش فيها بزاف. دونك نوري لكم. بسم الله. صراحه والله مازال ما حليتهاش نقراها حتى نحلها معاكم. البروميي ارتيكل اللي هو هاد يجي كيما هكا. هادي برا صراحه ساومتها قالوا لي دير 250000 مي عند جوميا كي كان بلاك فرايداي كانت دير ميم با واقيلا 100000. مي انا ما شريتهاش دوماج في بلاك فرايداي ما تحلبتش. حتى لهاد الخطره خلصتها واقيلا 150 ل 180 والله ما عقلتش مليح. بون شريتها 140 مع لي فري دو ليفريزون 154000 12000 جو بونس ولا. وفي جوميا ننصحكم حاجه كي تبغوا تشرو قلبوا مليح شغل حوسوا تلقاي هذه تلقاي واحده اخرى كيفها تلقاي لي بري باغ اكزومبل هذه 170 اخرى 180 وحده تلقايها 150 كيما هذه 140. كل واحد فوندور وكيفاش يبيع في جوميا كل واحد داير البخي تاعه ماشي كاع كيف دونك قعدي تحوسي حتى هما كاع ارتيكل كيف قعدي تحوسي حتى تلقاي اللي البخي تاعها رخيص فيهم. هذيك هي. بون هادي شوفوها كي تجي هادي اللي تجي من الفوق وكاين اوبا خرجي ياي راني مقلقه وانت نحطك فوق لاكوافيس تاعي. يم كي يبغوا ياكلوا معليش. ها ولا الارتيكل تاعها ترى دايرين لك هذه الورقه تاع جوميا كي تشري ليهم دايرين هذه هم دايرين مسابقه تاع لوطو. هيا تخيلوا تشري على ارتيكل على جوميا حاجه على باليش انا تاع 150 ولا 200 تشاركي باش تربحي لوطو. واو حاجه مليحه. دونك هذه الزوجه اللي فيها هكا فيها قزوره نحلو ديري فيها لي زاكسيسوار تاعك ديري فيها كون تشوفو حاجه اللي تبغيها ديريها. دايرين لك هادو هكا تخليهم فيها جايين هكا تخليهم جايين مده مخدومين تقدري تحطي عليهم لي زاكسيسوار تاعك نورمال. انا من بعد نوريلكم هنا كيفاش ستفتها واش درت فيها واش ما درتش فيها. كاين هنا اللي فيهم 3 كاين اللي يجوا هكا مقسومين زوج من فيها 6 كاين. انا ما ايفيتيت جبتهم كاع هكا ديريكتومون. تجي فوقها هذه تجي هكا. شوفوا البنات شحال شابه صحتي. خلولي في لي كومونتير قولوا لي بصحتكم يا الغيارات. الشح راني شريتها ديروا لي في كومونتير قولوا لي بصحتك. دونك تبغوا تخلوها هكا تحطوها ديريكتومون فوق لا طاب دو نوي. تبغوا ديروا هذه وحده وهذه وحدها.
تحطوهم هكا. مي من الاحسن تجي هكا تبان شغل تاع الزجاج وهي اون بلاستيك قرن كيما نقولوا. دونك جو لايك جوميا، نقول لك لايك، عجبوني لي زارتيكل تاوعك، مانيش ندير لك بيبليسيتي ولا شي تاع حنا خاطينا، برك راني نقول لك باللي لي برودوي تاوعك عجبوني بزاف، كانوا في المستوى، يعني ما راحوش دراهمي هكاك خساره. اوغوزمون راني فرحانه بلي زارتيكل تاوعي بزاف. اليوم الرقد ما يجينيش معليش. راني درت عليهم كوموند واحده اخرى، ماشي درتها بليتو، كنت عمرت البانيي راني مسحقه، قلت ما نونجاجيش نكوموندي حتى نشوف لي زارتيكل هادو اللي غادي يوصلوني اسكو ملاح نونجاجي نزيد نكوموندي ولا لا. هي سا ديبون انتي وزهرك، مي هاد الخطره طحت في لي زارتيكل شابين. موالف نشري من مواقع هكا بصح نلقى دي بروبليم بزاف. وهذه فاش عجبتني تما الا لقيتي ارتيكل تاعك مهرس ولا ماشي هو، ولا باغ اكزومبل لاباري اللي ديتها تاع فيه ما تمشيش ولا حابسه، عندك الدروه ترديهم بوندون 5 جور، يعطوك ديلي تاع 7 جور عفوا، يعطوك 1 سيمين تردي فيها هذاك لارتيكل، سوا ترومبورسي دراهمك يرومبورسولك ولا يجيبوا لك ارتيكل واحد اخر في بلاصته مي يمشي نورمال ماشي ما فيهش بروبليم. دونك ما تنساوش ديروا لايك اعجاب الفيديو، ديروا ابوني الا كنتو دخلتوا لاشين تاعي اول مره. نتهلاو في رواحكم مع فيديو واحد اخرى ان شاء الله. تشاو تشاو. اذا هنا وليت لكم شوفوا بعد ما بلاصيت كاع هذوك لي زاكسيسوار والماكياج اللي كان عندي. هنا قعدوا لي هادو خاويين باسكو عندي لي روج عليف جايين عراض جايين ما دخلوليش هنايا، ما هو يدوموندي غير حاجه تكون هكا كاري، لي روج عليف كاري ولا هكا هادو المات اللي يقدو يدخلوا زعما هنايا. معليش دوك نشري وندير لها. عندي هاد لي زيكستريس صغار جابوهم لي من لاشين، شوف دوك يبانوا لكم. مهم كل وحده وباش تريح، كانوا عندي واقيلا 24 واحد كملوا لي، بقاو لي هادو 4. قلت لهم نروح ندير لكم هنايا. هنا استفت لي فيرني وفون دو تان، هنايا لي بانسو اللي ندير بيهم، مازال غادي ندير عليهم لا كوموند تاع لي بانسو واحد اخرين ثاني نجيبهم. وهنايا درت لي زاكسيسوار تاوعي بون هكا باش تشوفوا مليح. هنا درت كاع لي زاكسيسوار تاوعي، هنا لي بوكل مع عندي كلكو بروش، لي باغ درتهم هنايا، درت كلشي هنايا. وفي الدوزيام درت هكا لي بغاسلي اللي عندي ولا تاع اكسسوار ولا سناسل و سواغي نورمال تاع كل يوم تاع درتهم هنايا. وهنايا درت لي بغاسلي لي كولي، الحاجه اللي كانت عندي لي كولي هكا، عفوا كولي ماشي كولي، لي كولي هادو هكا لي بغاسلي تاع دايما اللي نديرهم هكا من نخرج. مي رفدت لي ما شاء الله ترفد بيان، رفدت لي كل شيء. ان شاء الله البنات اللي بقدرهم يشروها واللي ما شاوهاش ان شاء الله يا ربي يشروها. تلم لكم كلش صراحه عجبتني بزاف. المهم اني وريت لكم كيفاش. تهلاو في رواحكم البنات مع فيديو واحد اخر ان شاء الله.